ميني فلوق وأوش بولدوك، ومرحبا بكم في فيديو جديد، وتحية للمشاهدين من طنجة القويرة حزم السلطة، ويلا معنا لغرسة. اليوم غيكون واحد الفيديو خفيف وظريف من حياة البادية، نشوفوا كيفاش كيعيشوا الناس البادية والأجواء والأحوال. وصلنا البلاصة اللي فيها البطاطا، ولكن الدجاج سبقونا هما الاولانيين، ما خلاو حتى عشبه، يعني حيدوا الاوراق كاملين، ما بقيناش نعرفوا البلاصة اللي فيها بطاطا. ومع ذلك نشاركوا معكم هاد المعاناة هذه ونشوفوا واش كاين شي حاجة ولا والو. كما كتشوفوا طمروها الدجاج، حيدوا لها الشطاب ديالها النباتات، ما بقى فيها والو غير العروق، ومع ذلك الغبار وبشبلوها، يعني ما خلاو حتى شي حاجة. ومع ذلك يعني نشاركوا معكم ونشوفوا هاد اللحظات هادو اللي كاينين، ومعاكم ومعنا المساند الرسمي القيط، كما هو حتى هو كيحفر على البطاطا. نشوفوا واش كاين شي حاجة ولا والو. خليكم حتى لنهاية الفيديو لنكتشف هذا الفيديو الرائع والشيق. واحد القط عندنا فيه الغيرة بزاف، ما كيخلي حتى شي واحد يجي موراه، يعني خصو غير هو يكون في اي بلاصة. كما كتشوفوا دابا بقينا كنحفروا وبدينا في العملية ديالنا. الخير تبارك الله، ايوا تبارك الله، الحمد لله. الانسان بالصحة ديالو، بالقوة ديالو، بالارض ديالو، علاش ما يعملش بطاطا ويعمل بزاف يعني ديال المسائل تنفعو. واخا نقص عليه غير 5 دراهم من السوق، راه هذا هو الافضل. شوف المصور، انا كنقول له صور، هو كيحفر لي هنايا بحال قنيه، بغى يحفر بيدو، يجرب بيدو. انا كنحفر بال pico، قطع لي كتافي طيحهم لي، هو كيحفر بيدو. شوف مع ذلك جبد النتيجة، سبحان الله. التحية للسي احمد المخرج ديالنا والمصور في هذه اللحظة هذه، تحية ليه من هذا المنبر. يلا زيد حفار انت عاوني، حيد عليا هاد البيوت هادو د البطاطا، عندي ما نسالك، راه ماشي يعني حيد تقريبا جوج د البيوت. ها هو النتيجة امامكم، ها الخير تبارك الله، الحمد لله على كل حال. المعاناة مدوبله كما كتشوفوا، العطاسه مشي شرو حتى هي نفست على البيوت الارض. دابا نشوفوا النتيجة في الاخير تبارك الله. قورنا هاد القفيفه د البطاطا، البطاطا حتى هي كان مخلطه حمراء وبيضاء، يعني على حسب الارض ولا حسب بيوت الله اعلم. القراع حتى هي موجودة تبارك الله. المساند الرسمي حتى هو كيدبر على راسو، انا كنحفر هو كيشوف بوشارك هذا، يعني كيكون في الغبار ديال الماشية. دابا نمشيو ونشوفوا هذا الخير اللي قورنا ونهزوه ونديوه للكوزينه، وما كاين غير طباخ وقلي ورا برا، ما كاين حتى شي حاجة اخرى من غير قلي وطباخ. اي ها هذا هو الخير تبارك الله. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش الاعجاب به والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والى فيديو اخر، يلا تهلاو.